السلام عليكم أعزائي الطلبة. اليوم إن شاء الله حنحل لكم تمرين رقم 14. واش يقول هذا التمرين؟ Un réseau triphasé 173 volts 50 Hz alimente un récepteur en étoile ayant pour facteur de puissance cosinus phi égale 0,447. La ligne d'alimentation a pour caractéristique R égale 0,1 et X égale 0,15 ohms. On mesure à l'aide d'un ampèremètre le courant composé de phases de la phase A. On trouve IA égale 44,7 ampères. Premièrement, quelle est la tension à l'origine de la ligne si on suppose que la tension aux bornes du récepteur est fixe, 173 volts? Quel est le facteur de puissance à l'origine de la ligne? Troisièmement, déterminer la résistance et l'inductance par phase du récepteur en étoile dans les deux cas suivants. Premièrement, RP et LP sont en parallèle. Deuxièmement, RS et LS sont en série. Quatrièmement, on désire relever le facteur de puissance à 0,8. Quelle puissance réactive devra-t-on fournir? Donner pour chaque cas le condensateur couplé en étoile et en triangle la valeur de la capacité à placer par phase aux bornes du récepteur. Cinquièmement, calculer le nouveau courant de ligne ainsi que la tension à l'origine de la ligne. On suppose la tension aux bornes du récepteur constante, c'est-à-dire ne change pas. Alors نبداو نحلو بالعقل. اولا نرسمه دائما الرسم. هايديك alors عندي هنا 173 هذه هنا 100 هذه 100 سي في وعندنا 173 سي يو. F c'est la fréquence. Cosinus phi z معناتها هذه كوسينوس في زد تاعها معناتها 0,447 تاع لا شارج. هذه زد ال هاي لك زد ال 0,1 بلس جي اكس معناتها ار ايغال 0,1 و اكس ايغال 0,15. هذه واش معناتها؟ دونك لا اون ا اون شوت دو طونسيون اللي اسمها دلتا في. دونك بيسك عندنا اون شوت دو طونسيون اكيد لا طونسيون اللي تكون في المنبع في لا سورس n'est pas la tension اللي تكون في la charge parce que on a une chute de tension في la ligne. Alors السؤال الأول كان يقول لك quelle est la tension à l'origine de la ligne. معناتها في المنبع au début في la source. هذه واش معناتها à l'origine هو المبدأ. donc puisque عندي une chute de tension راح نكالكولي دلتا في. هذه عندي هذه ما عنديش. كي تكون هذه وهذه نصيبوا هذه هذا ما كان. Alors, chute de tension de la ligne, delta V égale RIA cosinus phi Z plus XIA sinus phi Z. IA, علاش نقولوا IA؟ باسكو IA هو اللي يعبر عليه. نلاحظوا بلي لو كورون اي لو ميم، اللي يجوز هنا هو نفسه اللي يجوز هنا. دونك R 0,1 IA 44,7 عطاوها لي. cosinus phi Z 0,447 عطاوهولي. voilà cosinus phi Z هاوليك زائد اكس اي ا اكس هاوليك 0,15 اي ا هاوليك وسينوس. بيان سور كي يعطوني ان فاكتور دو بيسونس نصيب الزاويه تاعو ومنه نصيب سينوس. هذا سينوس تاع في زد. وصبنا دلتا في اللي هي لا شوت دو طونسيون ايغال 8 فولت. دونك la tension à l'origine اللي هي V0 سميتها V0 ولا VO origine O هي V de la charge زائد دلتا V la chute de tension. منه هذه تساوي 100 هذه 8 108. دوكا قال لي quel est le facteur de puissance à l'origine de la ligne. alors le facteur de puissance نحوسو على phi Z phi 0 on peut dire origine phi O هذه هي. Donc, عندنا premièrement calcul de Z de la charge. Z de la charge هي V تاع la charge على IA. هنا عندنا هنا IA. alors Z de la charge هي 100 على 44,7 تعطيني 2,24.
الوغ وفي زد نحوسو على في زد ديالها عندي تاع لا شارج عندي في زد هايديك عندي دونك نحوسوه بالكومبلكس هذا سي ان موديول دونك نحوسوه بالكومبلكس زد سي هو لو موديول فوا كوسينوس في زد زائد جي زد سي سينوس في زد باش نصيبو بلا فورم الجبريك دونك صبناه هاو زد سي اللي صبنا الموديول تاعو 2.24 الكوسينوس هاوليك زائد جي زد سي نفسه في السينوس هايليك وش عطاتني زد سي هي 1 زائد جي 2 صح حنايا في لا لين عندي هاد لا شارج اللي هي 0.1 جي اكس دونك زد à l'origine واش يساوي هو زد تاع لا شارج زائد زد دو لا لين زد دو لا شارج انا صبناها زد دو لا لين رانا صبناها اذا نديرو الجمع لو ريال مع لو ريال ليماجينير مع ليماجينير وتعطيني زد لامبيدونس دو لوريجين كي تكون عندي لامبيدونس دو لوريجين مكتوبه هنا بلا فورم الجبريك خرجناها بلا فورم بولير ومنه تخرج لي الزاويه هذه الزاويه في دو لوريجين دونك بيسك عندي في دو لوريجين كوسينوس ديالها هو الفاكتور دو بيسونس دو لوريجين كي نقولوا فاكتور دو بيسونس حنا نهضروا على كوسينوس تاع الزاويه تاع في زد de l'origine avec le facteur de puissance صح السؤال الثالث قال لك déterminer la résistance et l'inductance par phase de par phase du récepteur en étoile dans les deux cas suivants هذا le récepteur en étoile هاولك هذا حبينا نصيبوا la résistance و l'inductance تاعو الحالة الأولى إذا كان هنا لا ريزيستانس و لاندكتونس يكونوا اون سيري وفي الحالة الثانية كيكونوا اون باراليل هايليك زاد عندها اون ريزيستانس وعندها اون اندكتونس في هذه الحالة تكون اون باراليل الوغ حنا زد دو لا شارج هاي زد دو لا شارج كي تكون اون سيري سهلة لا بارتي ريال هي لا ريزيستانس لا بارتي ايماجينير هي الاندكتونس هي اكس اس مباشرة ما كاش مشكل هنا في لا بارتي باراليل هنا باراليل هاو الاي وراهم يعني زعما درتها لكم هنا بصوره مكبره هاو الاي وراهم هاي ليك ويحبط هنا للزاد وهاي ليك في سي هاي ليك هنا عاودتها لكم هنا دونك كي لي هذه زد سي في الحاله الاولى كانت ريزيستانس اندكتونس وهنا هذيك سهله صبناها دوكا la résistance تاعي راهي en parallèle avec l'inductance نحسبوا هذه ونحسبوا هذه واش تساوي RP la résistance en parallèle هي V على I active الإي كي تجي لهنا تنقسم اللي تجي لهنا هي I active واللي تروح لهنا هي I reactive راهي تنقسموا I active تروح لا بارتي ريال و I reactive تروح لا بارتي imaginaire. Donc, R parallèle. La résistance parallèle, il y a V à la IA. Il y a V, ou la VC, V de la charge, à la IA. V, وهي IA وش تساوي هي I كوسينوس في Z. إذا 100 على I 44.7 والكوسينوس هو 0.447. هاي RP. ثانيا اكس بي واش تساوي هي في على اي ار هي في ولا في سي وفي دو لا شارج على اي ار على لو كورون اي ار باسكو هنا عندنا اون باراليل دونك اي ار هو اي سينوس في زد اذا اكس بي في هي 100 اي ولا اي هنا سي اي ا يبارل دو اي ا هنا اي 44.7 وسينوس في زد هو 0.895 اكس بي عطاتني 2.5 اوم شعاعيا شوف انا شرحتها لكم هكذا دوك نشرحها لكم شعاعيا هاي لك شعاعيا هاي في وهاي لك اي دائما بين لا طونسيون في و لو كورون اي عندنا في زد ناقص في زد هذه اي ا نورمالمون اي ا مع في تاعنا اللي هي في سي هذه
الزاوية اللي بيناتهم هي ناقص في زد. دونك الإسقاط اللي يكون منا هذا اي اكتيف، والإسقاط اللي يكون هنايا هذا على المستوى الأفقي وهذا على المستوى العمودي هنايا نسموه اي رياكتيف. دونك هذه وشن هذه هي عبارة عن اي كوسينوس هاد الزاوية هذا لأنه المجاور. إذا هذه اي هو عبارة عن اي كوسينوس هاد الزاوية. اي رياكتيف هو عبارة عن هنايا بالنسبة لهاد الزاوية اي رياكتيف هو نفسه هو هذا، إذا هو المقابل. إذا ما دام هو المقابل إذا نقولوا اي في سينوس هذه الزاوية. هذه كيفاش قلنا كوسينوس وكيفاش قلنا سينوس، لأن اي يعتبر مجاور لهذه الزاوية واي ار هو المقابل لهذه الزاوية. إذا كان هو المجاور نقول الكوسينوس، وإذا كان المقابل فهو السينوس. هذه هي كيفاش درنا كوسينوس وسينوس. هاي لي أنا صبنا كي يكون حالة باراليل وكي يكون حالة تاع سيري. On désire relever le facteur de puissance 0.8. أنا حنطلعوه دوكا 0.8. ما عندها دي في زد ما توليش عندي في زد، تولي عندي في 2. حنسميها في 2 مثلا، حنبدلوها خلاص نطلعوه 0.8. معناتها الفاكتور دو بويسونس اللي كان كوسينوس في زد حيكون كوسينوس في 2، حيجي واحد جديد نطلعوه. Quelle puissance réactive devra-t-on fournir? Alors واش عندنا la puissance réactive devra-t-on fournir. Alors عندي Q de la charge هو P de la charge tangente phi de la charge. tangente phi de la charge هو في زد اللي كنا نهضروا عليه من قبيله. نحوسوا دوكا البي ونحوسوا الكيو القديمه، يعني حنا ما عندناش البي والكيو، دوكا نحوسوا تاع قبل، حنا قبل ما طلعنا قبل ما ولا 0.8. الوغ بي دو لا شارج هي جوج 3 يو اي ا كوس في زد. هذه هي بي دو لا شارج. بي دو لا شارج جوج 3 يو اي ا كوس في زد. الوغ جوج 3 100 اي ا هو 44.7 كوس في زد عندي ونخرجوه. كيو سي وشنو هو كيو سي؟ هو بي دو لا شارج طونجونت في دو لا شارج اللي هو في زد. مباشرة نصيبوه عندي بي هايليك و طونجونت بيسك هذه في زد نحسبوها يكون عندنا اولا كوسينوس نحوسو في زد ومن بعد نحوسو لا طونجونت في زد. دونك صبنا الزاوية هي 63.45 نحوسو الطونجونت تاعها ونخرجو هذه كي كانت كيو سي يعني كيو دو لا شارج. هذه مازال ما طلعناش الفاكتور دو بيسونس، دوكا رايحين نطلعوا الفاكتور دو بيسونس. الوغ اذا كان عندي الفاكتور دو بيسونس 0.8 واش معناتها؟ معناتها كوسينوس في 2 ايكال 0.8. هذه الزاويه الجديده اسمها في 2. اذا عندي كوسينوس في 2 هو 0.8. يستلزم ان طونجونت في 2 0.75. في لا كالكولاتريس نخرجوا الزاويه ومن بعد نحوسوا على طونجونت تاعها. اذا حيكون عندي ان كيو 2 جديد. كيو 2 هذا جديد. وشنو هو هذا الكيو 2؟ هو بي دو لا شارج طونجونت في 2. علاش قلنا بي دو لا شارج؟ لان لما نضيفوا دي كوندونساتور البي دو لا شارج ما يتغيرش. بي 2 هو نفسه بي دو لا شارج، كتبت لك بي 1 و بي دو لا شارج يعني معناتها هذا كيو 2 تقولوا لي بي 2 طونجونت في 2. بصح هذا البي 2 ما يتغيرش يقعد هو لما نضيفوا الكوندونساتور. يا اخي نقولوا كي نضيفوا الكوندونساتور ما ياثرش على لا بيسونس اكتيف، هو ياثر فقط على لا بيسونس رياكتيف. اذا يولي عندي بي دو لا شارج طونجونت في 2. بي دو لا شارج عندي طونجونت في 2 الجديد هاوليك. اذا كيو 2 الجديده هذه كيو 2 بالطونجونت القديمه في زد تاعنا اللي عطاوها لنا لما حنا بالجديده هايلي. اذا واش راح نديرو؟ نديرو دلتا كيو 2 ناقص كيو دو لا شارج راح تمد لي ناقص 4333.37 فا. اذا هذه هي الجديده اللي راح نضيفها للقديمه. معناتها هذه زايد هذه حتعطيني هذه الجديده. دونك هاي الجديده اللي عندي
شحال اللي راح نضيف؟ راح نضيف هادي صح. دونك القيمه تاع الكوندنساتور، دوك نحوسوا القيمه تاع الكوندنساتور هدايا اللي حنضيفو. في الحاله الاولى الوغ واش يقول لك quelle puissance réactive devra-t-on fournir donner pour chaque cas, يعني le condensateur couplé en étoile et triangle, la valeur de la capacité à placer par phase au bornes du récepteur. معناتها في الحالة étoile وفي الحالة تاع triangle. دونك أنا اللي حزتها شحال زلت هادية اللي زلتها ناقص 4333. وش يساوي دلتا كيو؟ لو كيو هي ناقص سي أوميغا في أو كاري. هذه في حالة إتوال. في حالة إتوال عندي ناقص سي دو ليتوال أوميغا في أو كاري. دونك سي دو ليتوال خرجتها تعطيني ناقص دلتا كيو على أوميغا في أو كاري. دونك حنا ناقص مع الناقص، نورمالمون الناقص مع الناقص تروح باسكو هذه راهي بالناقص. لاحظوا هذه بالناقص نديروا لها الناقص هاي تروح نورمالمون هنا بلس. فوالا الوغ دلتا كيو هي ناقص 4373 ندير لها الناقص تولي زائد اوميغا 2 بي اف في او كاري هي 100 مربع. وهاي لك خرجت لي 1.38 ميلي فاراد. دوكا لو كا اون تريانغل. دونك هذه لا كاباسيتي اون ايتوال، هذه لا كاباسيتي راح تكون اون تريانغل du condensateur en triangle. Voilà دلتا كيو شو يساوي ناقص 3 سي تريانغل اوميغا في او كاري. هنا 3 علاش؟ باسكو في هنايا حنستعملو بالاو، وبيسك الاو هو 3 خطرات في. اذا سي هنايا اذا واش تعطيني؟ دلتا كيو دائما بالناقص مع الناقص تولي زائد. اذا 4333.73 على 3 اوميغا في او كاري. هنا دلتا كيو نورمالمون. دونك دلتا كيو هاي القيمه تاعها 3 هاي ليك اوميغا 2 بي اف 50 في او كاري 100 مربع، وتخرج لي 0.46 ميلي فاراد. خلاص دوكا انا درنا دي كوندنساتور هادوما باش طلعنا لو فاكتور دو بيسونس 0.8. كالكولي لو نوفو كورون بيسك طلع 0.8 دونك كلشي يتغير، لو كورون يتغير، لا طونسيون تتغير. دوكا calculer le nouveau courant de ligne ainsi que la tension à l'origine de la ligne. Donc le nouveau courant de la ligne حنا P2 égale à P1 ما يتغيرش ال P2. يعني قلنا كي نضيفوا الكوندنساتور ما يتغيرش la puissance active ما تتغيرش. هذا P2 égale à P1. هذا P1 نهضروا على P de la charge اللي حوسناها هاوليك نهضروا على هذا P1 هو P de la charge. هذه يساوي جذر 3 U I2 cos في 2 لأن تغير في 2 غيرناه خلاص غيرنا الفاكتور دو بيسونس. أكيد كي نغيروا الفاكتور دو بيسونس يتغير لو كورون. إذا I2 واش يساوي P1 ولا P de la charge نفسه جذر 3 U cos في 2. ألوغ هدايا نحطو هنا جذر 300 في 0, على 0.8 باسكو الفاكتور دو بيسونس تغير و I2 يساوي 25 امبير. دونك لا طونسيون ا لوريجين ايضا تغيرت. دونك لا هو واش قال لك هنا؟ قال لك calculer le nouveau courant de ligne ainsi que la tension à l'origine de la ligne. On suppose la tension au bord du récepteur est constante. معناتها كي اللي هذه في سي ما تغيرتش، هي نورمالمون تتغير لما كورون اي 2 يتغير يأثر عليها، هي تاني كيأثر عليها. هما فرضا قالوا بلي هذه تقعد نفسها عليها، خدمنا هنا بالاو نفسها، سينو يقولوا عندنا مجهولين، تولي عندي هذا المجهول وهذا المجهول. اذا هما فرضوا لنا داروا لنا فرضا هذه قعدت ثابته ما تغيرت. اذا في ا لوريجين هي في دو لا شارج زائد دلتا في 2. إذا في à l'origine هي في de la charge دلتا في 2 هي R I2. هنا تولي I2 نضربوها في I2 cos في 2
زائد إكس إي 2 سينوس في 2 هادو فوالا. إذن في à l'origine 100 زائد 0.1 ار بتيت ار هذا تاع لا ليني إي 2 25 هايديك كوس في 2 بيان سور عندنا 0.8 هذا هو الجديد إكس 0.15 عطاوها لنا تاع لا لين هذيك توجور لامبيدونس دو لين ما تتغيرش إي 2 25 إذا كان كوس في 2 0.8 فإن سينوس في 2 إيكال 0.6 ونصبنا 100 زائد 4.25 وتساوي 104.25 ومنه انتهى التمرين رقم 14 وإلى الملتقى.